يا بديع العجائب بالخير يا بديع يا رب موسى يا رب كريم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة سبحانك ما أعظمك سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماته ملء السماوات والأرض سبحان الله وبحمده سبحان الله